السلام عليكم الاخوات، كيف بقيتوا مزيان؟ كنتمنى الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نقدم لكم العسل المنزلي اللي نديروا به جميع الانواع المعسلات. انا صايبته ان شاء الله باذن الله غنصايب به الشباكيه. هانتم الاخوات عسل على حقه طريقه بطريقة ناجحة 100%. يعني راه واخا هكا مازال شي شوية خفيف، يعني فاش كيبات داكشي راكم عارفين كيتقال، نتوما كتخليه في الكوزينة وراه كيتقال، داكشي باش ما بغيتش نخليه يتقال بزاف. هانتوما على نبداو بسم الله على بركة الله. عندنا هنايا قالب ديال السكر غادي نديروه مع يطرو ديال الماء. انا درتو بالليل. عندي هنايا المسكه الحرة وعندي الحامض، تقدروا تزيدوا حتى الليمون، تنكهوا باي حاجة عندكم تقدروا تنكهوا بها. انا درتو هنايا فوق البوطه، درت له نص حامضه ودرت له جوج ديال العودات ديال القرفه. من بعد ما كيغلى كنزيدوا له المسكه الحرة كندقوها. هانتوما هي المسكه الحرة دقيناها. صافي كنبقاو نبداو نحركو حتى كيبدا يغلى لينا وكنسدو عليه الكوكوط. هانتوما الاخوات هو من بعد ما طاب واحد شوية، يعني كنهزوا الحامض. الا ولا لكم الحامض بني يعني مغلوق، يعني عرفوا راه طاب. هنايا درت له انا ساعة الا ربع، انا كندير له ساعة من بعد ما كيغلى لي ويصفر كندير له ساعة ديال الطياب ديالو. حليته ساعة قل ربع، لقيتو الحامض مازال ما طابش واللون ديال العسل مازال ما تبدلش. دابا رديته طاب، كمل ساعة ديالو نيشان. ها انتم الاخوات شوفي العسل الليمونه كيف ولات بني مغلوق. غادي نحيدو المعسل اللي درنا فيه داك الحامض ونحيدو له القرفه ديالو. غادي نردوه يغلى غير واحد شوية ماشي بزاف، واحد 5 دقائق ولا صافي. وكنعاودو نديروه في واحد الاناء وكنخليوه، لحقاش ما تخليوش حتى يتحرق بزاف، حتى يتحرق وعلى عافية مهيله، يعني تعطيوه الخاطر اكثر من القياس. انا درت له ساعة ديال الطياب. غادي يرجع يدير يغلى شي شوية وغادي نصفيوه في واحد الاناء اخر وغادي نخليوه. هو راه كيتقال راسو، وحتى لا تقال لكم بزاف وبغيتو تخدموا مي تقدروا تزيدوا له شوية د الماء وتردوه يغلى، ما تخافوش منه كيجي ولا اروع. كنتمنى من الله تجربوا الطريقة تكملوها حتى للتالي، فيديو حتى للتالي باش تستافدوا من الطريقة. هانتوما الاخوات يعني راه باقي شي شوية خصو يزيد غير واحد شوية، واحد 5 دقائق. هانتوما انا رديته كيغلى صافي. هنا راه في هاد اللحظة هادي راه وجد، ما كاملاش تقريبا 5 دقائق اللي درت له. ها العسيله ديالنا وجدات، جات من اروع ما يكون. هانتوما كتشوفوا هو راه حتى يتقال الاخوات، غير باش ما تبقاوش مع نديرو في الغليه حتى كيتحرق لكم، كيعطيكم واحد المذاق خايب وفي نفس الوقت كيجيكم ثقيل بزاف. كنتمنى من الله يعجبكم، تدخلوا لنا للقناة ان شاء الله يا ربي وتبارطاجيو لنا مع الاصدقاء والاحباب ديالكم باش تعم الفائدة على الجميع. واللي عجبو المحتوى ديالنا يدير لنا الجرس ويدير لنا les likes. يلا السلام عليكم.